مركز مكافحة الارهاب الوطني. تم تحرير مجمع الحكومي قيادة الشرطة والمحافظة ومجلس المحافظة. الرمادي اليوم انتهى تحريرها بهمه النشامه من ابطال جهاز مكافحة الارهاب والوحدة التكتيكيه لشرطه محافظة الانبار، وهاي الضباط والمنتسبين اللي تشوفوهم هم الابطال، هم اللي دخلوا، هم اللي جاهدوا وضحوا بنفسهم لاجل الانبار.